انت بتروح هيك زي ما كنا تعبان وانت بتروح هيك بس غلط من من على الشمال ما هو انا بوقعها يا السلام عليكم أه بدي شو اسمه جزاء وزرديه واسلاك ومرض علينا ان نستعصي من الأشياء في رمضان التحية كل شخص تتغير التحيات في رمضان من السلام عليكم أو مرحباً إلى رمضان كريم ويرد عليك الجواب هو الله أكرم هذه أجمل بداية لرمضان وأجمل إحساس كرم الله لأنه لا ننسى أنه في رمضان تم أنزل أنزل القرآن الكريم الأول وهلة لما تشوف الأمر تفكر أه هذا مولد أدواء وناس وحلويات وأشياء باكل الناس يعني احتفال هو مولد مولد بالمعنى الشعبي لكن في تغير جذري بيحصل في المجتمع عنا الناس روحهم بتصير صافية آه قلوبهم بتصير طاهرة بصير الخير موجود والخير جزء من رمضان كريم لأنه الخير بعم على الجميع والمحبة بين الناس هي الوقت الذي تخلد فيه بين نفسك وبين ربك وبوجود الاقصى في روحانيات خاصه بالقدس فالأقصى يصبح قبلتنا نذهب هناك طول الوقت نتواجد بالاقصى وفي ساحاته يعتكف خصوصا بالعشر ايام من رمضان الجميع في الاقصى فيصبح الاقصى هو ملجأنا الروحاني وطبعا هذا الاشعاع الروحاني بتحسه في جميع لا ننسى أن القدس والصخرة المشرفة هو مشهد الاتصال بين سيدنا محمد والله عز وجل هنا كان قاب قوسين نوادنا هنا وصل صدر المنتهى فالقدس في القلب يعرف مكانتها المميزة لأنه في القدس كانت أول حركة إنسانية أول اتصال بين الله والإنسان في رمضان تتغير أحوال الإنسان وخلص هو الشهر المقدس بقية 11 سنة بالشهر هم أوقات عادية لا, لا شيء أشهر روتينية في شهر رمضان نخرج عن الروتين نخرج عن البرنامج اليومي نسمو بحياتنا ندخل في علاقات أوثق مع الناس الذين نحبهم لأنه عادة لا يوجد وقت تشوف احبابك اهلك اصدقائك لانه كل واحد منهمك في عمله لكن في رمضان هو الوقت المخصص لتكثيف العلاقات الاجتماعيه فزي ما بقول لك في الاولا تتغير علاقتك مع نفسك ومع الله بهذا الشهر الفضيل تتغير علاقتك مع الناس حولك وفي ايقاع زمني هو الوقت المقدس عندنا ونحن طبعا بالفعل في المدينه المقدسه بامتياز على قدم المساواة مع مكة والمدينة فبينما في مكة والمدينة شد الرحال إليهما يعتبر حج للقدس هي الزيارة ومنذ العصور الوسطى ومنذ صدر الإسلام زيارة القدس هي حثنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم من يزور القدس لا يكون حج يكون مقدسي. s、so. هذا شهر رمضان مبارك زي ما انت شايف يعني بعد الساعة السبعة هاي بتلاقيش كل الأجواء هاي بتلاقيش بني أدمين بالشارع بتلاقيش ناس بتلاقيش عالم الشهر رمضان سبحانك يا الله له أجواء ثانية زي ما انت شايف شايف الناس هو بعضيها شهر رمضان شهر البركة لجميع أهل القدس من جميع الجهات شغل صلاة في المسجد الأقصى الطروية الناس بتتوافد للأقصى من جميع الأماكن شهر كريم شهر رمضان الاجواء بتختلف كليا في القدس تغير اشياء كثيره في العمل ذاك انواع واصناف جديده بشهر رمضان خصوصا بشهر رمضان هذه بنسويها مش طول السنه بس بشهر رمضان انواع خبز كعك كل هذا بس بشهر رمضان نشتغل هو الاحتلال بعد ما رمضان يعني بنصير الاجواء غير الاجواء هاي اللي انت شايفها هلا الاحتلال بشد علينا يعني تفكر تجديد غير شكل من الاحتلال يصير يعني وال بده ينزل على القدس يصير متردد انزل ولا ما انزل خباز يعني عاده بايام غير رمضان بقول لك انا برتاح أروح بدري برتاح بشوف اولاده بشوف عياله احنا هون ما بنشوف حدا الان بس بنشوف بني ادمين زي ما انت شايف بالسوق ننزل الصبح على الستة زي ما انت شايف لا, لا على الواحدة هنتين بالليل نرجع بدنا منها كم من ساعة بنعود ننزل على الستة تعب معلوم بهذا العمل من أجدادنا يعني من أبياتنا وأجدادنا وخلص يعني وراثة تمت فينا يعني إجمالا أنا في القدس هذه السعادة كلها Cenab-ı Allah'ın kullarıyla irtibata geçtiği, muhatap aldığı ve vahiylerini indirdiği yeryüzündeki istisnai toprak parçalarından birisindeyiz. Neticede Tevrat-ı Şerif Mısır'dan Kutsu Şerif'e uzanan bir coğrafyada nazil olmuş. Zebur Davut Aleyhisselam'a inmesi itibariyle bu topraklara nazil olmuş. İncil yine bu civarda ki hayatın bir kısmı da buraya da geldiği için, teşrif ettiği için Hz. İsa Aleyhisselam bu topraklar dinmiş ve neticede Miraç'ta Bakara Suresinin son üç ayeti de mekansal olarak eğer bir yer atfedecek olursa Kutsu Şerif denilmiş. Miraç gecesinin inmesi itibariyle. Böyle mukaddes bir yerdeyiz. Ee, tabii ki şehrin kutsiyetinden gelen bir e, insana tesiri var. Mekanın tesiri var, zamanın tesiri var, sözün tesiri var. Kutsu şerif bunun için e, herkese tesir eder. Her göreni kendine aşık eder ki milletleri kendine aşık etmiş, ümmetleri kendine aşık etmiş. Adeta herkesin aşık olup da efendim e, ona vuslatı arzu ettiği bir güzel gibi, Güzeller güzel bir şehir Kutsu Şerif. Çok kültürlü e, toplumlarda herkes kendi e, geleneğini yaşatmak için bir gayret gösterir. E, Müslümanlar da kendi geleneklerini yaşatmak için efendim e, bir gayret içerisindeler. Bu en bariz örneği nedir? Bugün sokaklar aydınlatılıyor. Herhangi bir sizin orada lamba yakmanıza. Efendim e, yahut renkli camla süslediğiniz bir şeyi sokağa asmanıza e, pratik açıdan bakacak olursanız bir ihtiyaç değil bu. İhtiyaç değil ama bu gelenek. Yani Türkiye'de Ramazan-ı Şerif'te yahut kandil gecelerinde minarelerimize mahya asmamız gibi. Kur'an-ı Azimüşşan'daki sureye adını veren İsra hadisesi Mekke-i Mükerreme'den başlayıp kudüs Şerif'te biten, yani yeryüzünde mesafe olarak ölçebileceğiniz, coğrafya olarak tarif edebileceğiniz bir mekan. Bundan sonra bir miraç var. Miraç, işte nereye yükseldi Peygamber Efendimiz Allah'ın katına? Bir kere Peygamber Efendimiz Allah'tan ayrı mıydı? Hiçbir zaman değil. O her zaman onunla ilgili. E burada göğe yükseldi dediğiniz zaman bir mekan tarifi içerisine girmek zorundasınız. Ve bu mekan tarifine girdiğiniz anda da Allah'a mekan izafe edemezsiniz zaten. Çünkü la mekan bir hadisedir bu. Farklı bir manevi cihete geçiş hadisesidir. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la yahut insanoğlunun Allahü Teala'ya mekansal olarak şayet bir yerden irtibatlandığından bahsedecek olursak orası Kudüs. Orası Mescid-i Aksa. العائلات التي تضم هنا الطلاب من المرحله المتوسطه ودون المتوسط من ناحيه اجتماعيه، ظروف صعبه جدا، من ناحيه اقتصاديه يحلمون احلام ورديه، طبعا اطفال بيحلموا احلام ورديه يتمنى ان يصبح طبيب او مهندس او يريد ان يساعد والده في العمل. في التجاره في اي عمل يعني محترم شغله محترمه. نحن نواجه صعوبات كثيره ومتنوعه بالنسبه للطلاب وتحصيلهم الاكاديمي التعليمي بسبب الظروف اللي بيعيشوا فيها سواء في داخل بيتهم او في الشارع، ممكن يتعرضوا للعنف بالشارع، ممكن يتعرضوا لمساءله من قبل الجنود، جنود الاحتلال والشرطه، الى اين انت ذاهب؟ ماذا يوجد معك في الحقيبه يفتشون حقيبه الطالب ياخروه يأخ على المدرسه يتاخر على المدرسه فيصل الى المدرسه وهو حزين زعلان كيف اوقفه الجنود ممكن اهانوه ممكن عاملوه بقسوه كل هذا بينعكس على على تحصيله وايضا يصبح عنده عنف ممكن طالب يكون رقيق مهذب عندما يتعرض للاهانات يمكن يصبح يتولد لديه العنف تضيع احلامه اذا سجن او اعتقل او ف يصبح يريد فقط العيش بسلام لا يريد ان يحقق اي شيء من اهدافه ورب الطفل ان يكون هو المحور في حياته ان يكون هو الاساس يبدي رايه يعبر عن رايه يقول ما يحبه يقول ما يكرهه يعبر عن نفسيته عن مشاعره ماذا يؤلمه أن يكون أربي إنس... الطفل عن أن يكون إنسان متكامل من جميع النواحي من ناحية أكاديمية نفسية حتى يقدر يعيش في هذه الظروف الصعبة يعني اطفال فلسطين بشكل عام والقدس بشكل خاص نواجه مشاكل كبيره ولكن احنا نغرس في نفوس طلابنا حب الوطن الانتماء للوطن المقاومه المقاومه باشكال متعدده ومتنوعه مقاومه بالعلم الاحتلال يريد ان يسجن جميع طلابنا لا يريد لنا العلم لا يريد لنا ان نتقدم يريدنا ان نكون جاهلين لا يريد فتح مدارس يريد اغلاق المدارس يريدنا الاحتلال يريد طلاب القدس وفلسطين بالشوارع لا يريد لنا الحياه الكريمه ولكن نحن سنقاوم بالعلم وبالايمان وبحقنا وايضا سنربي اطفالنا على الخير وعمل الخير وعدم الياس سنقاوم لاخر رمق في حياتنا باذن الله ونقاوم نقاوم قد ما اوتينا من قوه Olha